Hello يا حلوين، كيفكن؟ اليوم طولت عليكن لنزل شي، مع انه فايقة بكير، بس كان علي شوية قراية ايميلات و قراية نصوص كرمال مشاريع لبعد رمضان كان لازم خلصها، وحسيت انه هذا احسن وقت لانجز هاي المهمة لانه جاي العيد وبعدين اجازات. المهم اليوم لابسة هاي الكوفية الفلسطينية يلي معمولة بتصميم معاصر من ايدين بنوتة فلسطينية أردنية هدتني اياها، ومكتوب عليها اسمي. وحبيت كتير الطريقة اللي حاطة فيها الاكسسوارز وكيف نقشت الاسم، عاملة فيها حركات حلوة بصراحة.